الشعب السوري هو أنا. أنا ما فيني أعيش بلا سوريا. هذه الحدود اللي حطها سايكس بيكو أنا ما بعتبرها نهائياً. سوريا ما بتستاهلش كده. سوريا كانت معانا احنا كمصريين في حرب 73. احترق قلبي، مرتي صارت تبكي. يعجز اللسان عن حكي عن سوريا. والله كل شيء اصلا اني ما قدرنا نشوف، يعني اكو مناظر ما قدرنا نشوفها. شيلوا شيلوا العقوبات عن سوريا، سوريا ما بتستاهل هالقد. بس انا صدقني على طول ببكي، كل يوم ببكي على اللي عم بيصير بسوريا. لازم لازم ضروري، يعني ليش محاصرة؟ ما عم بفهم، لازم يفكوا الحصار. يعني تخيلت حالي للحظة اني انا محلهم. أنا مصري الجنسية، بس أنا دايما بعتبر نفسي سوري الهوى. صراحة أنا في عندي أصحاب بسوريا، عائلات باللاذقية، دقيت لهم اليوم الصبح قلت لهم بيوتنا مفتوحة وأي شيء بيتطلب منا نحن موجودين.